صباح الفل، صباح الأنوار، صباح الورود، صبحتكم على الخضورية، إن شاء الله أيامكم كامل خضرة. درت صبحت على الخبيز وكاع نشاط وحيوية، روتين بسيط عادي. هنايا درت عجنت وكنت نخبز ودرت شوية فلفل قعدت نشوي فيه. كما déjà شفتو في اول فيديو بديت به قعدت نشوي فيه، وانا بديت نخبز. انا كي نجي هنايا نحس بالنشاط. انا درت الفلفل شويته، ما كاش عندها هما هنايا الثوم تاع ال poireau، هنا درت غير الثوم الخضر نحيته من الجريدة. درت شوية زيت زيتون، خلطت شوية زيت زيتون وزيت الحانوت عادي، زيت سانغو، ايوا وقعدت نقلي فيه. والله صدقوني تشوفوا الاخضرار وكاع يجيكم حال النشاط والحيوية، ما تامنوش ريسانكم، l'énergie طلعوا. كتكوني هكذا في بيت الاهل وكاع، مانيش عارفه احساس وحده كاع. الحمد لله يا ربي، الله يدوم في قريصانا. قعدت ندير الفول، كملته درته لقيته طايب خلاص طفيته، بعثني هو تاني نقليه. هنايا قعدت بشوية شوية بشوية بين الخبز بين الفلفل، روتين بسيط ومتنوع. هنا قعدت نقلي في الفول، عفوا درت الفول déjà كنت البصله وشوية تاع جبه تاع الحار فورتهم معاه، ودرت الملح. هنا زدت غير شوية parce que هذاك التفوار déjà يهود هذاك الملح كامل، زدت شوية. هنايا خلطت ثاني درت مزيج من زيت الزيتون وزيت سانغو، قعدت نقلي فيه. درت شوية فلفل كحل وشوية تاع كمون، شوية راس الحانوت، وقعدت نخلط فيه. هذا هو مطلوعنا. والفول هذيك هي قعدت نقلي فيه حتى حسيته طاب مليح. وهذا هو الفطور تاعنا، الله يجعل شي بركة ان شاء الله. هذا هو فطور بسيط عادي، ان شاء الله ربي يخلف ان شاء الله. تهلاو في رواحكم، بقوا على خير.